ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية طيبة لأعز الأصدقاء، مرحبا بكم في المطبخ ديالي اللي غادي نحضر معكم كيكة اسفنجية ولذيذة اللي كتحضر بسهولة والنتيجة كتكون مضمونة. كنتمنى تجربوها وتردوا عليا الخبار. ودابا غادي نشرعوا في التحضير ديال هذا الكيك اللي كنحتاجو فيه. كنحتاجو 3 ديال البيضات، كنحتاجو كاس ديال العنبة ديال الحليب، كاس مع مرش ديال الزيت نباتيه، كنحتاجو 250 غرام ديال الجبنه الريكوتا اللي موجوده دابا ولات موجوده في الاسواق الكبرى، كنحتاجو 200 غرام ديال سكر سنيده، 65 غرام ديال النشا او المايزينا، 200 غرام ديال الفرينه ديال الحلوى، كنحتاجو ليمونه ليمون حامض، كنحتاجو ليمونه حامضه وحده، كنحتاجو العصير ديالها والقشره ديالها، شويه ديال الملح، وكيس ديال الخميره الكيماويه من وزن 15 غرام. والان غادي نشرعوا في التحضير ديال هذا الكيك. اول حاجه كنديروا البيض، كناخذ واحد الاناء اللي غنخدموا فيه، كنهرسوا فيه هاد البيضات 3، كنزيدوا عليهم السكر سنيده 200 غرام للتذكير فقط، وكنزيدوا هاد القشره تاع الليمونه محكوكه، الليمون الحامض، وغادي نخدم هاد العناصر كامله تذوب ليا سنيده. انا استعملت الضراب اليدوي، وانتوما تقدروا تستعملوا الضراب الكهربائي. نخدموا مزيان نخدموا مزيان هاد العناصر تذوب لينا سنيده. ومن بعد غنزيدوا جبنه الريكوتا 250 غرام، دابا غادي نضيف الحليب ونضيف الزيت ونضيف عصير ديال حامضه ونخلط مزيان. نضيف الكيس ديال الخميره وقبصه الملح، نضيف النشا 65 غرام، وفي الاخير نضيف الفرينه شويه بشويه.
نضيف وانا كنخلط. خلط مزيان تنحصل على خليط متجانس، ويتحيدوا لي دوك الكويرات ديال الفرينه. هاد الكيكه كتجي زوينه لا في المذاق، والريحه ديالها ما نقولش لكم الريحه ديال الحامض، كتجي صحيه ولذيذه. نتمنى تجربوها. ودابا خلط جميع المقادير كتجي على هذا الشكل، وفي الاخير غادي نخويها في هذا القالب اللي دهنته بالزبده ورشيته بالفرينه. غادي ندخلها الفران على درجه حراره 160 لمده ما بين كتراوح ما بين 30 حتى 35 دقيقه، ورجع معكم باش نوريكم الشكل النهائي ديال هاد الكيك كيفاش كتجي. انا رجعت معكم اخواتي. الكيكه اللي حضرت معكم هي وجدات، كتجي على هاد الشكل. انا زوقتها بالسكر الثقيل، وانتم تقدروا تزوقوها بحال هذا الشكل، ولا تقدروا تخليوها غير عاديه. انا غادي نقسمها من الداخل باش تشوفوها كيفاش كتجي. كتجي على هذا الشكل رطبه بزاف وكتجي خفيفه. كنتمنى تجربوها، وريحه الحامض طالعه منها عرفتي زوينه بزاف. كتجي على هذا الشكل. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. في فيديو قادم. اللي كيتبع الوصفات ديالي نتمنى انه يشارك في القناه ديالي ويفعل الجرس باش يتوصل بالجديد، وشكرا للجميع.